واحد الاحساس، شفت المدام قدامي راكبه في طوموبيل. شوف، انا في طوموبيل وهي في طوموبيل، وانا نتفكر ايامات فاش كنا كنسلتو انا وياها في طوبيس، ما عندناش فلوس الطوبيس. يا سلام، واحد الشعور اللي هو ما يمكنش. وحق الله والحمد لله، ربي كبير، ربي كبير. بدات معايا من ال zéro ومسكينه ضربات معايا تماره والحمد لله. ها هي قدامي، شوف، عرفتي شحال فرحان انا تابعها من الله وهي قدامي. الله، هذا ديك حلم كيتحقق. هو الصراحة راه حلم، والله الا سعداتك، ولكن انا الحلم ديالي مختلف عليك بزاف الصراحة والله الا. دابا انت فرحان حيت مرتك غادا قدامك بطونوبيل وانت في طونوبيل، وانا ما كرهتش اخويا يكون كانت امي غادا قدامي في شي طونوبيل وانا موراها في شي طونوبيل. عرفتي الا فرحه تشدني كثار من هاد الفرحة اللي انت فيها. ونزيدك، كيقول لك يفتشوك، ما كيجيش يفتشك، يفتشوك يجيبوا لك مرا، لا، كيجيبوا لك ميكرو كيحطوا لك هاك. ميكرو كاع. وين شتي في Morocco ياك؟ روح روح تبع روح. Vive la France. لا لا، vive Morocco. لا، برو غريساوني. Vive Morocco. غريساوني تقولي Morocco. واخا هكاك، vive Morocco. شفاره. راني انا نمشي لهم. فين تلقاهم؟ هرباتو ليا انا في ديك اللقطة ديال ما تيجيوش ب l'appareil تيخشي ليا الميكرو، هرباتو ليا في هاد اللقطة هادي. ولكن راه خوتي راه ولينا تنشوفو شي فيديوهات على هاد الباك ديال 2026، راه العجيب اخوتي، ولا العجيب هادشي اللي ولينا تنشوفو. راه عالم البنات ولاو تيبغيو الاستاذ، بزاف د الحوايج ولاو تيعجبهم الاستاذ ديالو، ما بقاوش يعرفوا يتبعوا الدرس، ولاو حاضرين الاستاذ كثر ما تيحضروا الدرس. مشاكل عويصة هادي. Bébé، انا خرجت ضاعت. شي حاجة نجيب لك معايا؟ لا لا حبيبه، شكرا. مأكد؟ ما فياش والله، ما بغيتي شي حاجة. OK. تو نقاله كي دايرة طلعت ليا في قراتني في صحتي، لا هي لا عائلتها. ايوا تبارك الله. سلم على الشهداء اللي معاك. وسلم على الشهداء اللي معاك. شحال خايبة بحال هكا يا صاحبي، ويلي وانت كنت تهضر في مرتك اصاحبي بالخايب وهي مازال ما خرجاش، ولكن راه هي عايقه به. راكم شتو شنو دارت، راه ما سداتش الباب، هي دارت راسها خرجات وبقات واقفة. اذا هي متاكدة راه منو، راه هو تيغدر، عارفه تيعطيها مور ظهرها، ظهرها مالح مسكينه مع هذا. هكا تنتولدو وهكا تنموتو، ولكن ما حدك عايش، عيش وزيد وما عيش. خافك انا ادم الله واجمل. يشكرو. انا هاد الشينوياش خلات لي الشعرية، هاد الشينوياش هدات لي الشعرية، ها الفيلا، ها la piscine، ها هادشي هي الفرتيت، وما خافية كان اعظم. وهنا تقاد الكلام، اتشاخ عليه. ابرتاخ علينا مع راسك، طلعت لك مع الشينويه. عرفتو هاد خونا هذا راه دابا راه تيلوح فيديوهات في انستغرام بزاف، هو واحد الشينويه طاح عليها وكذا. اما الريافي يا خوتي تبارك الله، والله الا الشينويه بخبيزتها يا خويا، دجاجه بكمونه. عيش عيش، شوف كما قلتي راه كما تنتزادو كما غنموتو، عيش مع راسك. ناري الا كرشت قداش. لا اخويا مالك اخويا على ديك الكرشه، اخويا مخبع فيها اموال المغرب، مالك اخويا؟ راه اخويا ديك الكرشه اخويا راه تقطع الماء ما بين الصبليون والمغرب، ما يبقاش البحر. اش هاد الشما اخويا، شنو انت مخبع بديك الكريشه يا خويا؟ اشنو هذاك الشيء اخويا؟ والما قطعتيه عليهم اصاحبي، ويلي ويلي الكرش قداش تبارك الله. ويلي وتيزيد تيضحك، زاد بديك الضحكة كا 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 كا، زعما راه دار شي امتياز وراه قطع الماء للناس. وضربت على الحطه ديال حكيمي، عجبتني ديك الجاكيت، قلنا نقلبوا لا لقينا شي. وسير شريها. 700 درهم ديباني بنادم ويشري شي وحيده واعرة بالرجوله الصيفية، ضرب تحت منها شي تيشيرت. مع دخلت باغي لقيت تولي بحال 12 مليون حكيمي. ونص. المهم داسي سانديرو. ايوا راه 12 مليون اخويا، شنو بغيتي 12 مليون؟ شنو؟ انت لعبتي قدو كره، تمرمدتي قدوك في ال gazon، لبستي الكوداسات قدو، السالي لبستي 20 مليون جاكيطه، مالك؟ ايه قول لي واش كفرتي بنادم قدو؟ ماركيتي شي بيلانتيات قدو؟ ما درتي والو قدو، صافي تكمش لبس من البال ب 260 ريال بياسه وعطي راسك الراحة كاع. والله حتى بصح. شنو تيكون فيها؟ تيكون فيها شوية الحليب، البيض، شوية الخضرة، شوية اللحم، les fruits، الشوكولاط، وتيكونوا فيها العواصر، عصير الليمون وداك الشيء، وكل حاجة شاده بلاصتها. ها واجيو تشوفوا الثلاجة عندنا، غمضوا عينيكم وتبعوني. العدس ديال البارح في كاسرونه، القزبر والمعدنوس، ومخبي موراهم واحد دانون حطو خوك من السيمانة اللي فاتت باش يولي ايس كريم. قراعي ديال سيدي علي عامرين بالماء ديال سيدي الروبيني، ونص حامضه كارمه من رمضان اللي فات. وما نساوش التقطيره تاع الودنين، البوماده ديال العينين، ال sirop ديال الكحه، قويلبات ديال السخانه. حنا الثلاجة عندنا ماشي غير ثلاجه، ثلاجه و pharmacien في نفس الوقت. والله الا ثلاجه و pharmacien عندنا يا خويا، والله ما كذبتي. الناس في اوروبا تيكون عندهم حليبه، شكيليط، دويسرات، داكشي زويون، خويخات، فريميجات. ايوا جي تشوف عندنا المغرب حنايا، نتوما راكم عارفين بلا ما نحتاج نقول لكم. خليو داك الجمل راقد من حقه. انا شريت لبابا هاد الريحة وعطيتها ليه باش شريتها ليه، دابا خرج وماما بدات كتنقر، ما عرفتش مالها. مالك انت علاش كتنقري؟ بزاف عند واش الريحة مع ما تشاورتي تتعطيها لي. هاتي الريحة غادي يرشها في الدار، الريحة هو غادي يرشها في الزنقة، وملي غيخرج يشموها في البنات وبداو تابعينه. اش غيبقى لي انا؟ اش غيبقى لي انا؟ وراه محقات غير على راجلها. وراه مزيان. ما تعطيش الريحة. وغيشمو غيقولوا لك راجلك ريحته زوينة. الريحة غيرشها في الزنقة، ما تعطيهاش لي. خوتي حكمتو بالحق، ويلي عادي يا ماما ما يعرفش الريحة. الصابون والماء الله يجعل البركة، ولكن باش لا خوتي درت بابا Bleu Chanel باش تكون الريحة ما تعطيهاش لي. جدات. الريحة غنحيدها، غنهرسها، ممنوع الريحة. موتي بالسم عطيتها لبابا. يلا. وانا ما عرفتش واش بنتي ولا بنته هو. انا بنت بابا، درت لي الريحة. بنت باباي. باش نخرج من الزنقة غنحيدها وغنهرسها. يقولوا واو على ريحه. انا غنحيدها. قول خوتي واش عندي الحق انا؟ يا اختي عندك الحق من واحد الناحية، حنا معاك، ما حنا ما عرفناك ما غلطه ما صحيحه، فهمتيني؟ ولكن هي الام ديالك عندها الحق حتى هي من واحد الناحية. انت عندك الحق وهي عندها الحق. انت بغيتي تهلاي في باباك، تجيبي له رويحه يعطر الجو ويعطر صحته، ولكن ماماك ما بغاش داكشي، بغات يبقى ليها غير هي. هي راه عارفه شنو كاين، عارفه راه جا زويون، الا مشى دار الريحة صافي مشى لها الراجل، محقها حتى هي وتا انت محقك. اذا ما غنظلمو حتى شي واحد في هذا الفيديو. برافو لكم بجوج بكم، بنت صالحه وام صالحه. ماما عرفت غدا كاين الوطني. لويزات، الزبيب، القرقاع، اللوز، دويسرات. لافو ان. اختي هادي راه ما عرفتش ماماك راه عندها الوطني، هادي راه بغات تزوجك، بغات تهنى عليك هادي اختي. قول الوثيقة. الوثيقة 10 المرات. الوثيقة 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 الوثيقة. انا نقولها وما نغلطش. يالا قلتي نقول الوثيقة 10 المرات، نقولها دابا. الوثيقة الوثيقة الوثيقة، وحسبوا معايا. الوثيقة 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 الوثيقة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سير سير بعد منه. ويلي ويلي شحال صعيبة ولا ما تقدر ديرها بالله. وثيقة الوثيقة الوثيقة سي سي سي، سكت سكت. الناموسة هذه. صافي هاد المرة غنبقى نصليهم، وكون صحابني انت اختي اللي تجي تزنزلي ليا حدا راسي غنخدم معاك شي حاجة اخرى. دابا صافي كوني هانية، من عرفتك انت لي ناموسة، ما كاين غير العصا فيهم باق شي لعبة ضرب. ها نتوما شفتوها بعدا باش ما تقولوش راكم عارفين شنو الناموس كي داير. ها هي امهم اللي كتولدهم، هي هادي. بنادم هرب ليه في هاد البلاد. الله يرحم الوالدين، انت واحد ما يقول لي انا احمق. علاش بغيت نسد هاد الجناب بالغيس؟ حيت يدخل من عندي هنا البرد وهنا راه مغطي. مالك اخويا واش حمق؟ اصلاح لراسو. كما تلاحظون الملاسه. بغيت نسد انا هاد الشقاق هادو ديال الشعر باش ما باقيش يوقع ليا نص، باش ما باقيش يدخل عندي البرد. اول واحد في العالم كيملس راسو بالغيس. راك خليتي اخويا واحد البلاصة ما ضربتيهاش ما كراطيتيهاش مزيان. هي احسن كل نصيحة منك وما درتيش اخويا الغيس، جيب السيمه بس صافي تلصق لك في راسك، تسد لك كاع ما يبقاش يضربك البرد. ياك انت بغيت تحمي راسك من البرد وصافي جيب السيمه وراك تم غيز اللي طرح. راه باينة فيك بناي تبارك الله، باينة غير داك الملسات اللي ملسي داك الراس باين العربون. النصيري فاش كيبغي ينعس كيدير الخديه بحال هكا. النصيري خلاص الكعبي مرتاح بلا خديه كتعطيها له كيدير ليها بحال هكا. كعبي مقود كعبي. ابراهيم دياز كيقول لهم علاش غنعسو؟ حتى الا كاع تفوبر معاهم بغى ينعس كيدير لهم امرض كيبقى نعس هنا لا نعس هنا لا نعس هنا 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 من هنا لهنا، حتى كيبقى فايق ما كينعش. مالك اخويا مرابط اخويا، واش بصح هادشي اللي قالت لنا هاد البنت هادي؟ واش هادي تعرف عليكم هادشي حنا اللي ما عارفينوش؟ مرابط اخويا مالك اخويا، بغيتي تشد صافي صافي نعس اصاحبي، ولا ما غتنعس انت من لهنا من لهنا مستري ستري ماك. ها هي فرشاتك باينة كتجيك من العائلة، يا اما بنت عماك. المهم هادي راه عارفه عليكم شي حوايج اللي حنا ما تنعرفوهمش. بحمدك ينجيك فاس الحاج داب يا حلاوة يا حنان يا خوخه. ايوه يلا يلا يا جدع. شيل عيونك عني شيلك بعرف غني قلب حبيبي الصغير. الحاج تحل محيرني ومحير حبيبي الصغير محيرني ومحير، نظرة منك بتجنني نظرة منك بتجنني. سوينا انا وياه صورة. نصيفطك في واتساب. عندك واتساب؟ عندك الواتساب؟ عندي اليوتيوب، فيسبوك، عندي سميتو، عنده كلشي، فيسبوك كلشي. يا الحاج هذا ديما تيطلعوا لي فيديوهات ديالو هو وياه، واش تتعرفوا ولا كيفاش؟ تدوبوا ديما. هادي ماشي اول مرة دوبات هاد الحاج، دوباتو واحد الناريات عاوتاني شفتوهم في واحد الفيديو. هادي راه part 2 هادي باش طلع لي هاد الفيديو. ولكن الحاج اخويا راك عيقتي اخويا، الحاج تتحشم بينا اخويا، شرفتي وشرتي مالك اخويا، كاع هادي حرمه فيك اخويا، محروم لهاد الدرجة. الدريه قد بنتك ولا صغيرة على بنتك، بنت بنتك، فين غادي ابا الحاج؟ شنو هادشي ابا الحاج اخويا؟ ابا الحاج صافي اخوتي، تهلاو في راسكم وديروا like اخوتي، بسلامه عليكم. دابا الحاج اخوتي عصبني، المهم بسلامه عليكم وديروا like، هذاك نص like خوك انا.